يبدو انه البعض ما رقلوش الكليب نتاعك، زميلتك. لا لا، مش زميلتي، non non. ويا وردة الغضبان، راهو مصليح مصدق ماهوش خالي بالحق، ماهوش خالك، ماهوش خالك. رانا قاعدين نمثلوا، خاطر كي يبدا واحد ماهوش مستانس يعمل كليبات، c'est tout à fait normal باش يغلط بينات الحقيقه، الواقع والخيال. ما عندهاش كليبات وردة هي؟ انت شنو تسمي لي كليباتها؟ زبير بيا قال عليك بربي حرفيا. ما تقول بربي ما تقول. تعرف علاه انت ما نحبش نسمعها؟ امين الشرميتي قال وما حبيتش نعرف شنو قال، déjà les exploits. ها باش نقول لك شنو قال. لا لا، بربي ما نحبش نسمع، بربي. باش نقول لك. قلت لك بربي يا هادي، ولكن هاو نقول لك وقتاش نعتذر: وقت اللي يخرج حسين جنيح اليوم من ال fédération، انا وقتها نخرج نعتذر من العباد اللي تمسوا الكل الكل، ونعتذر منه هو حسين جنيح. امنه الجزيري، عمها الفاضل الجزيري هو اللي دعمها، تعرضت لحاجات هكا ولا لا؟ بالطبيعة، فاضل الجزيري ما يفركسش على ال buzz، يصنع تصاور جدد. زينة زينة هاي زينة هاي زينة يا وهز حرامك. فما ممثلة تونسية معروفة كانت تحضر في عرسها، تقوم انت قبل بيامات تكلم خطيبها وتقول له فك عليك منها وسيب عليك، ماهيش متاعك، يفسد العرس. خاطر انا كان نحكي شنو اللي عملت، تو الناس يكرهوها. احكي باش يكون اتعس من اللي عملته انت. انا انقذت راجلها منها. المرأة اللي قطعت لها رزقها منال عمارة تهزك فن وتمشي للجبانة وتدعي بيك. شهرين من بعد منال تخسر برشا فلوس وتخرج من المطعم. وانا كان جاي عيني باش نشكي بيها المراة ذي، راني شكيت بيها وخذيت حقي. شو السر اللي يخلي بنيه صغيرة تحلم انها تلبس تاج ملكه جمال؟ يمكن خاطر اسمي أميرة. اي، ملكه جمال تونس هي اجمل فتاة في تونس. ما نجمش أنا نقول لي أنا أزين طفلة في تونس. نخص عليك اللقب ولا لا بصراحه؟ لا، مازلت ملكة ال buzz، ما كنتش ما تنحيليش لقب يعيشك، لقب متاعي هذاك. على ما يبدو اليوم فما برشا ملكات متاع buzz اكثر منك. لا، فما princesse. وصلنا وضعية صعبة جدا، ما عندناش في الدار باش نشريو حكه حليب صغيرة لبنتي. في هذه الوضعية الصعبة تقف انت في المجلس الوطني التاسيسي وتقول انا نتبرع بالراتب بتاعي. فرحان روحت للدار، مرتي فخورة بيا باش تكون بت في الصاله. هذيك حياتي انا الخاصه، نلبس فيها deux pièces. برا انت البس deux pièces. مش مسموح لك تقول لها برا البس deux pièces. علاش دخلت فيا هي؟ احنا توا عيد الحب. اي. هل عندك رسالة تحب توجهها لورده؟ شوف اسمها محلاه، ورده. هي اسمها وردة الغضبان. عندي رسالة. شو تقول؟ نحبك، ما عادش تجبد اسمي على فمك. زملائك طالبات بكلية الطب المنستير حكاوا عليك وهبطوا عليك بيان مساندة كامل، يقولوا راهي زميلتنا طالبة ناجحة في الباك بمعدل 18، جيبوا كيفها 18 في الباك ويجوا تنمروا عليها. ما فماش est-ce que جايب معدل 18 ولا مش 18 باش الانسان لازم يتنمر عليك. مع أو ضد عملية التجميل للرجال؟ مع. مع أو ضد النميمة؟ في السمع اكثر من القول انا. ما لا، امشي للمعاه. من عزيز قلبي عطيته ثقة عمياء. عنده كوداتك الكل؟ عنده كل شيء. يعرف شو عندك في رصيدك وتعرف شو عنده في رصيدك؟ bien sûr. هل تعتبر انه الورد هديه باهيه بين الاحبة؟ لا، كليشيه لازم يتنحى على الاخر. شنو تفضل في Saint-Valentin؟ فاضل diamant فاضل. Quand il me prend dans ses bras, qui me parle tout bas, je vois la vie en rose. تتفرجوا في فكرة سامي الفهري في سهرية كل سبت مع 8:45 على قناة الحوار التونسي. De tous les jours.